معنى المثل ببساطة، المثل بيستخدم صورة واضحة جدا عشان يوصل رسالته. من حفر حفرة لأخيه، يعني اللي بيخطط لشر أو بيعمل مصيدة عشان يوقع فيها أي حد تاني، سواء قريبه أو صاحبه أو زميله. هنا الحفرة دي هي القصد السيء أو المكيدة اللي ناوي يعملها. وقع فيها يعني المصيدة دي مش بتوقع غيره، لأ، هي اللي بتوقعه هو نفسه. مش شرط يقع فيها حرفياً، لكن بيقع في شر عمله أو في نتيجة سوء نيته. الرسالة الأهم اللي عايزة توصلك. الحكمة في المثل ده بتتلخص في كام نقطة عملية. إهدار وقتك. أي مجهود بتعمله عشان تأذي غيرك هو وقت ضايع كان ممكن تستغله عشان تنجح وتطور نفسك، فأنت كده بتوقع نفسك بنفسك. السمعة السيئة. لما الناس بتعرف إنك بتعمل مكايد بيخافوا منك وبيبعدوا عنك، ساعتها بتلاقي نفسك في حفرة الوحدة والشك اللي محدش بيثق فيك فيها. القانون بيرجع لك. المثل بيقولك إن النية السيئة والطاقة الوحشة اللي بتبعتها للناس بترجع لك تاني بشكل أو بآخر. الدنيا ما بتمشيش بالظلم. الخلاصة، المثل ده دعوة ليك إنك تخلي نيتك صافية وتشتغل على بناء نفسك بدل ما تضيع وقتك في هدم حياة الآخرين، عشان اللي بتزرعه هو اللي بتحصده.